سلام، جيسبر تكونوا ملاح وبخير وعلى خير. هاني درت لكم لا دوزيام بارتي تاع هاد الكور، ما سيدي ما تزعفوش برك. بون برومييرمون حبيت نقول لكم ميرسي بوكو على كامل لي كومونتير تاعكم، لي ميساج اللي لحقوني ولا غير صافي بليزير كي تفهموا هكايا، وان شاء الله راني مكمله معاكم. مي ادعوا لي برك نلحق مع فقراتي باسكو راني بعيده عليها، راني لاتيه معاكم على لي دوزيام اني. بون ما نكثرش بزاف هضره، ندخلوا في المفيد تاعنا. لا دوزيام بارتي شوفوا هاد لا بارتي بزاف سهله، ما فيهاش حاجات صعب. بون درنا لي ديفينيسيون، درنا لا ستركتور دو لوس، كرواسونس نورمالمون. دوكا لحقنا لا كونفيغوراسيون اكستيريور اي كلاسيفيكاسيون دي زو. دونك لا كونفيغوراسيون اكستيريور هي شغل المظهر الخارجي تاع لي زو. بسم الله نبداو. لا سورفاس دي زو اي irrégulière. دونك لا سورفاس تاع لوس هنايا زعما هادي كيما نقولوا السطح الخارجي تاع العظام ماشي جاي زعما ليس ولا فيه كيما نقولوا دي irrégulière، فيه طلعات هبطات هكا فوالا. دونك elle présente la surface تاع لوس واش فيها، سوا فيها دي سي ولا دي زيمينونس دونك نشوفوهم، ولا دي ديبرسيون ونسموهم اوسي دي كافيتي. دونك دي سي ولا دي زيمينونس هما كيما نقولوا طلعات حدبات هكايا، نقولها بالعربيه نتوءات ولا دي بوس هكا طلعات. المهم ديبرسيون سي كونترير، حفرات ولا دي ترو ولا كافيتي تجويف هكا، حاجه مقعره، واللي سي شغل حاجه محدبه هكا باش تفهموا. il existe plusieurs types d'os. On a les os longs, les os courts, les os irréguliers et les os plats. Donc نشوفوهم déjà شفناهم la dernière fois، mais نعاودوهم حاجه خفوفه برك. Pour la CI ou la l'éminence, c'est une élévation qui peut être donc élévation. Je m'appelle élévation élevée، حاجه طالعه زعما هنا تكون البلا بلا بلا وما تجينا حاجه طالعه. فوالا هذا ما كان. تقدر تكون هاد لا سي une articulaire، لو تيب تاعها ارتيكولار ولا نون ارتيكولار. واش معناتها ارتيكولار ولا نون ارتيكولار؟ اذا قلنا هاد لا سي ولا هاد ليمينونس اللي ارتيكولار دونك نقراها في لي ارتيكولاسيون، نقراها او نيفو دي ارتيكولاسيون. واذا قلنا نون ارتيكولار نقراها على برا في بلايص واحد اخرين. دونك بور l'articulaire pour la CI articulaire qui prend le nom de la tête ou la condyle. دونك كي تكون لا سي articulaire تسمى au niveau des articulations نسموها سوا هادي باغ اكزومبل هاي فوالا هادي اون سي ولا اون éminence. دونك نسموها سوا نسموها اون تيت ولا لو كونديل ان كونديل. انا هذا نكورونا هنا شوفوا اون الفاسيون هنايا سي لو كونديل. هذه كي تكون ارتيكولار. دوكا كي تكون نون ارتيكولار ولا نقراها في d'autres lieux. Donc كي تكون نون ارتيكولار elle donne une insertion au muscle ou au ligament tel que واش معناتها تماك راح يسقوا لي ميسكل ولي ليغامون. لي ميسكل هما العضلات ولي ليغامون هما الروابط هذوك. دونك وين راح يلصقوا في لي سي نون ارتيكولار اللي يكونوا دونك في بلايص واحد اخرين. واش عندنا في لي سي نون ارتيكولار؟ عندنا بليزيور تيب. عندنا سوا لي بروسيسوس، لي توبركول، لي توبروزيتي، لي زيبينيكريت. هما هادوما كامل سو سون دي سي ولا دي زيمينونس نون ارتيكولار. وشنو يتفرعوا كل وحده كيفاش جايه؟ بيان سور احنا ما راحش نشوفوا لي ديتاي، دونك احنا نعرفوا برك لا سي نون ارتيكولار واش فيها لي سو تيب. انا درت لكم كلكو فوتو باش تفهموا برك. زعما هنا لا توبروزيتي، دونك لا توبروزيتي سي اون éminence نون ارتيكولار. فوالا كيف جايه. شوفوا هنا لو ساو بلا اما تجي اوب تطلع هنا، هذه سي اون توبروزيتي. لو توبركول كيف شوفوا هنا كيفاش جاي. وكل وحده عندها كيما نقولوا حاجات اللي تميزها وحاجات اللي تفرقها على الاخرى، برك حنا ما ندخلوش في التفاصيل بزاف. دونك هذا توبركول. ايه هنا عندنا لي بين، شوفوا هاي بلا بلا اوب طلع هاي الفاسيون. هنا هذا سي لي بين. بسوش من لي بين ولا هادوما لي فوتو انا درتهم برك باش نفهموا ا بوبري. دونك هادوما كامل سموهم دي سي ولا دي زيمينونس. دونك هما دي زيلفاسيون فيغ ليكستيريور دو لوس، دونك حاجه خارجه على لوس. شو كيما طريق هكايا، طريق نقدر تكون نورمال ما تجي دودانا لا كيف. دوكا نشوفوا الكونترير لا ديبرسيون. دونك قلنا ليمينونس ولا لا سي هذيك تكون شو طلعه اون حدبه كما نقولوا اون الفاسيون. لا ديبرسيون سي ان فيد سي ان كرو دونك للداخل، دونك حاجه مقعره كما نقولوا. لا ديبرسيون كيف تقدر تكون ارتيكولار تقدر تكون نون ارتيكولار كيف كيما لا سي. دونك اذا كانت ارتيكولار دونك نقراها au niveau des articulations
نسموها كافيتي. يا اخي في لاسيي قلنا لاسيي تكون ارتيكولار نسموها تيت ولا كونديل. في لا ديبرسيون نسموها كافيتي معناتها تجويف كيما نشوفوا هنا فوالا تجويف. هذه كافيتي راهي تجويف تجي ليمينونس هذيك تشكل لنا ليمينونس اللي هي شفناها مقبله سي هذيك يقولناها نسموها تيت ولا كونديل. مع لا كافيتي راح تشكل لنا لارتيكولاسيون على بها قلناها ارتيكولار. اذا قريتوا لو كور تاع لي زارتيكولاسيون راح تفهموها باسكو درناها تلقاوه في لاشين وما نحط لكم في لا ديسكريبسيون لو لين تاعو باش تدخلوا له ديريكتومون كي تشوفوا تفهموا هنا واش قصدي. انا قلت لكم هنا كافيتي وهنا حيشكلوا لنا ارتيكولاسيون. المهم دوكا ما تخربطوش كملوا هنا ركزوا هنايا. دونك قلنا هنا ديبرسيون ارتيكولار نسموها كافيتي. هنا عطاونا اكزامبل بر كافيتي غلينويد دو لا سكابولا. نون ارتيكولار دونك لا ديبرسيون نون ارتيكولار نلقاوها كيف في دوطخ ليو ماشي في لي زارتيكولاسيون في بلايص واحد اخرين من لي زو. عندنا فيها كيف دي سو تيب كيما لا سي نون ارتيكولار كيف فيها التوبركول توبروزيتي وليبين. في لا ديبرسيون كيف فيها دي سو تيب. عندنا لي فوراما ولا لي ترو عندنا لي فوسيت لي سيون اي لي انسيسور. باغ اكزومبل لا فوسيت قالك هنا يحصل لانسيرسيون دي ميسكل دونك لي ميسكل كيف وين حيلصقوا مع في لي فوسيت. لي سيون بور لو باساج دو نير ولا لي فيسو دونك لي نير و لي فيسو الاوعيه الدمويه وين حيجوزوا في لي سيون شغل جايين كيما تيوات هكايا تيوات رقاق يجوا في العظم. Et l'incisure c'est un creux. Ah déjà darouna on voit l'incisure creux au niveau du bord de l'os. شوفوا كيفتو l'incisure كيفاش جاي creux ها un petit vide. هنا في لا ديبرسيون كيف درت لكم كلكو فوتو كيما هنا النيميرو 10 هديه هذا اسمه لو ترو ولا لو فوراما اللي شفناه من قبل. لو فوراما او ترو دونك هذا هو لو فوراما. لي فوسيت عندنا فوالا ها هم لي فوسيت هاد لي ديبرسيون هادوما دي فوسيت. لي شونكرور هو هذاك لانسيسور عندهم كيف شو كيفاش جاي التربه هذه هذا هو لي شونكرور. لي سيون شوفوا لي سيون شحال رقاق هنا بور لو باساج دي نير اي دي فيسو وين يجوزوا لي فيسو لي نير. سيتو هذا واش كاين يعني ما كاش حاجه كبيره قلت لكم هاد لا بارتي بزاف سهله. اي دوكا كملنا مع ليمينونس ولا لي ديبرسيون. دوكا حقنا كلاسيفيكاسيون دي زو نورمالمون درتها في لا بروميير بارتي مي معليش نعاودوها شويه. هنا شويه ديتاي الاولى. عندنا قلنا 4 تيب دي زو اخي. عندنا لي زو لون لي زو كورت لي زو ايريغولير اي لي زو بلا. بور لي زو واش من الفرق بيناتهم شنو هي لا ديفيرونس بين هاد لي 4 زو كيفاش نعرفوا نفرقوا بيناتهم. لي زو لون la longueur est plus importante que la largeur et l'épaisseur. Donc كي نقولوا ان os long واش معناتها لا لونغور تاعو دونك الطول تاعو اكثر من ليبيسور واللارجور دونك اكثر من العرض واكثر من ليبيسور شغل ليبيسور السمك فوالا دونك جاي طويل ورقيق. هذا هو لي زو لونغ جايين طوال ورقاق. لا لونغور تاعهم لي بلوز امبورطونط كو لا لارجور اي ليبيسور. طويل ورقيق تفكروا بنادم طويل ورقيق شغل ياكل وما يسمعش هذا هو لي زو لونغ. بريزونطون ان كور ولا نسموه لو ديافيز كيف درناه فيه في الوسط هذاك لو كور ديافيز وفيه دو اكستريميتي اللي هما لي زيبيفيز. دوك نولي دقيقه هكا باش ما تبحروش. يا قلنا هنا عندنا لو كور هذا اللي هون جون هنايا هذا سي لو كور ولا لا ديافيز وهادو لي دو اكستريميتي هما لي زيبيفيز فوالا. اكزامبل لوميروس تاع البرا فوالا ها هو لوميروس هذا اللي هو بروج ديجا ها باين انا لونغ ها طويل ورقيق. لا لارجور تاعو لي بيسور تاعو صغار بارابور لا لونغور. دوكا لي زو كور اكزامبل نو ماشي اكزامبل لي 3 ديمونسيون سون ايغال معناتها لا لونغور و لا لارجور و ليبيسور كيف كي تكون عندنا عظمه الطول تاعها والسمك تاعها والعرض تاعها يكونوا ايغو معناتها هاد لوس كي نصنفوه سي ان اوس كور. هذا ما كان اكزامبل لي زو دو كارب دو بواني ها هنا هذه اللي هي بالغوج تاع البواني هذا سي ان اوس كور قصير دونك الطول تاعو يساوي العرض يساوي السمك. ماشي معناتها ايغال سوا زعما واحد تلقاوها 5 واحد 5 واحد 5 لا ما يكونوا بريسك كيف. لي زو بلا ديجا اسمهم بلا
لا لونغور تاعهم ولا لارجور بلوز امبورطونت كو ليبيسور. دونك عراض وطوال مي السمك تاعهم رقيق ماشي سميكين بلا هاي باينه اسمهم يعبر. اكزومبل لوموبلات عندنا هنا تن نوتر اكزومبل لو ستيرنوم اللي جاي هنا بين لي كوت هم هنا لي كوت تاع لا كاش توراسيك وهنا لو ستيرنوم هذا سي ان اوس بلا. وعندنا تان لي زو ايريغولير دونك ما عندهم حتى شكل ما عندهمش زعما اون فورم ديفيني هكا نلقاوهم في لي فيرتبر وفي لي زو ماكسيلير. لي فيرتبر هما فقرات العمود الفقري. لو ماكسيلير شو لاركاد سوبيريور لاركاد سوبيريور تاع الفورم تاعنا هذا هو الماكسيلير. دونك حتقراوه في 3 تريمستر. فوالا هم لي زو لونغ ها لوميروس اهو لي زو بلا لو ستيرنوم لي زو ايريغولير لي فيرتبر دونك فقرات العمود الفقري اي لي زو كورت كيما لا كارت تاع البوني. سي تو قلت لكم بزاف سهله. maintenant la croissance osseuse donc نمو العظام كيفاش هادو العظام كيفاش ينمو يكون زعما ان انفون ما يولي ان ادولت واش حيصرى هنايا راح تصرى لا كرواسونس تاع لي زو بصح كيف راح تصرى في لا لارجور تصرى في لا لونغور. لا كرواسونس en largeur donc في العرض des os est assurée par le périoste عندنا اللور. Le périoste يقولنا le périoste c'est une membrane fibreuse qui recouvre l'os donc هو عبارة عن enveloppe ولا غلاف يغلف العظمة sauf les articulations لا ما يغلفش les articulations غير وين كاين عظمة لي زو. دونك هاد لو بيريوست هو المسؤول عن نمو العظام في لا لارجور في العرض تاعهم هو لو بيريوست. هذا ما كان في لا لونغور شكون هو المسؤول عن النمو تاع الطول هو لو كارتيلاج دو كونجيغيزون. لو كارتيلاج دو كونجيغيزون نلقاوه هنايا في لي ميتافيز هنا ها هو كارتيلاج دو كونجيغيزون يكون عند لونفون برك باسكو هما كي درنا لا كرواسونس اون لونغور العظمه تطول عند لادولت خلاص يروح ما كاش لو كارتيلاج دو كونجيغيزون ولا نسموه الكارتيلاج دو كرواسونس. دونك لو كارتيلاج دو كونجيغيزون هو المسؤول عن لا كرواسونس اون لونغور في الطول ولا لارجور قلنا مسؤول عليها شكون هو لو بيريوست. فوالا la croissance des os plats se fait au niveau des sutures osseuses. Donc les os plats la croissance تاعهم ياك les os plats قلنا بلي la longueur تاعهم ولا largeur يعني كيف كبار على l'épaisseur باش تفبر. Donc la croissance تاعهم تكون في les sutures osseuses. Les sutures osseuses هما des articulations non articulaires des articulations immobiles pardon اللي قرا الكور تاع les articulations حيفهمهم. donc هما عبارة عن مفاصل نلقاوهم باغ اكزومبل في الجمجمة. دونك هادو هما لي سوتور هما المسؤولين على النمو تاع لي زوبلا ماشي غير في الجمجمه نعطيكم اكزومبل زعما نلقاهم في الجمجمه. دونك هادو هما لي سوتور اوسوس هادو هما المسؤولين على لا كرواسونس تاع لي زوبلا. دونك لي زوبلا لا كرواسونس تاعهم ماش تصرا كيما لي زو لونغ ولا لي زو كورت ماشي كيف سي بور سا داروها لكم وحدها. pour le rôle du squelette osseux شنو الدور تاعها وشنو لو رول تاعها. Il sert de charpente pour l'organisme et protège les organes. Donc on a fait début كامل. Donc هو عبارة عن هيكل الكور تاعنا. Elle protège les organes donc تحمي أعضاء داخلية كيما les poumons, le foie, les reins etc. Il permet la mobilité du corps grâce aux articulations. Donc كاين des articulations مفاصل هما المسؤولين على la mobilité et le mouvement تاع الكور. Donc لو كان ما كاش les articulations ما كاش موفمون ما كاش موبيليتي. هاد سكيليتو كيف représente une réserve importante de minéraux en particulier de calcium et de phosphore. donc في العظام هذوما في السيستم سكيليتيك عندنا بزاف المعادن وسورتو الكالسيوم والفوسفور. et il permet la fabrication des cellules sanguines plutôt au niveau de la moelle osseuse. donc إذا كيفاه قلنا الخلايا الدموية تتخدم في نقي العظام. هذا ما كان بور لو رول تاع سكيليت اوسو سهله. ما دوكا اكسبلوراسيون شنو هم لي مويان اللي بيهم نقدروا نشوفوا العظام. عندنا لي راديوغرافي سام دونك لي راديو لي سكانير لي ارم اي لا سينتيغرافي اوسوس. المهم هادو ما كامل دي راديو اللي يسمحونا باش نشوفوا العظام. هذا ما كان سهله ما فيهمش زعما دي ديتاي اللي تحقوهم ولا بلدي بالك ما طيحش. المهم نقراوها. دوكا باثولوجي دو لوس وشنو هم الامراض اللي يقدروا يقيسوا العظام. donc l'os est un tissu vivant touché par différentes pathologies telles que donc العظم هو عباره عن نسيج حي تما يتقاس بالامراض يتقاس. donc les fractures donc كسور تاع العظام. les osteoporoses هما هشاشه العظام. l'osteomalacie كيكون عندنا نقص فيتامين دي في العظام.
les arthroses باينين معروفين les cancers كيف et les maladies osseuses de Paget. هنا في هاد لا مالادي دو باغي هادي شغل لوس يولي فراجيل. المهم كاين دي ديتاي ما تحوسوش عليهم نتوما. المهم هادوما حدو لي مالادي اللي يقدروا ولا لي باثولوجي اللي يقدروا يقيسوا لوس. عندنا لي فراكتور لي اوستيوبوروز هشاشه العظام لي اوستيومالاسيك وعندنا اون كارونس ولا نقص في فيتامين دي l'arthrose le cancer et les maladies osseuses de Paget. هذا ما كان يعني والله ما كنت حندير هاد لا دوزيام بارتي باسكو ما فيهاش حاجه كبيره ما فيهاش فريمون دي ديتاي اللي يسحقوا الفهمه مي لا غالب بزاف دومونداوها منكم جيسبر معليش تكونوا فهمتوا اي وحق حنولي نحط لكم دي كو سي ام دونك اروحوا انستغرام نولي نحط لكم لي كو سي ام ابري نحط لكم لا كوريكسيون تاعهم هكا باش كي تقراو الكور تاعكم وتفهموه تري بيان تروحوا تحلوا لي كو سي ام باش تزيدوا تفهموه تري بيان وتشدوها في راسكم ما تسيوش تقراو بقراو وشوفوا لي كو سي ام حيفيدكم بزاف. دونك ميرسي بوكو ونتلاقاو ان شاء الله في دوطخ كور كيما سيستيم مسكولير ويد اللالي اللي راه يستنى فيا. نقول لكم بون كوراج وقراو بيان وهذه هي. ايا باي باي سلام.